حيوان. بالنسبة لبنتي من قريب. عندنا مسابقة والله ما هو مستقصدك ولا شيء. عندنا مسابقة أنا وأخوي ومجهزينها. طبعا أنت تراك معنا في المسابقة، زاد فضلك الله يرحم والديك طول عمرك. والله لا نبي لا قهوة ولا شاي، مع العافية. جاي نبي نمدك ونمشي. لا تعلنها كذا أنت الحين نمد الاثنين هنا. مسابقة. جالس جنبك. إيه بس. ترى العصا على طول. المسابقة طوال الأعمار بينكم الاثنين، زين؟ أعطيك حرف وأقول لك عشان مسابقة. لا والله جاي نتغدى الله يطول عمرك، أنت قباسها من أولها. أشوف. ابعدها منها شوي. إيه لا احنا جايين يعني نبي نسولف عليا قبل لا نمشي نضحك نستانس بما آخر إنه- ليلة. ايه اخر يوم يلا. من غير شر. المسابقة اعطيك حرف اسمع المسابقة. إيه. واقول لك تجيب لي اسم حيوان الله يعزكم ولا انسان ولا جماد ولا ولا نبات. واسرع واحد ايه اسرع واحد يجاوب. لعبتي والله. إيه ياخذ العصا. والله لعبتي، وطي العصا بيني وبينك. هنا. لا حطها بيني. بس انت يمكن تتحمس لو حط العصا هنا لا، يمكن لا حطها بيني وبينك عشان لا يصير طيب، شيء. خلها فوق. بالنص. يلا ما تجي. ما تجي. خلها كذا. يلا جاهز؟ جاهز. والم انا. عارف حافظها. وش محفظة شيء قبل؟ لا والله ما حفظت ولا حرف. يعني حافظ عارف. اقول يعني جاهز المسابقة كذا وضحها لك. يلا نبي نشوف. السؤال الاول. إيه. اسم بحرف الباء. بدر. بر. قال لك حيوان يا كلب يا حيوان. قال اسم. ما هو بدر، بدر هذا اسم ادمي يا ثور. ايه اسم. قال اسم. يا اخي انت تقول اسم يا حيوان يا جماد يا ايه اسم خلاص. ايش اسمك؟ ما تروح تقول للباندا وش اسمك. طيب حتى انا قلت يلا يا ابن الحلال والله العظيم من اغش. ايش هنا وانت معصب لدرجة السعون. ترى انها روحت. عيد. راحت الهيبة والله من يوم ما قلت. طيب انا قلت عيد. ما عيدها لا خسرت بس الضربة انت سريعة ايش فيك حقد عليه. دحم هي كذا لا شيء. يلا تم. اوطى. لا اللي يضرب الثاني ترى يضربه هذا ضربتين. يلا. ما حتى عدى القوانين. شوف. ترى قوانيني صارمة يا عيال. شوف. انتبه. خلاص. ايه خلاص. يلا. يويلك ولا فك الساعة. يلا لا انا متحمس والله يلا. اللي رأيته. انتبه تجاوب خطأ. طيب الجولة الأولى فاز فيها غانم، لا تحقد. لا والله. تراها لعبة دعوة. لا ايه والله ما أمس بالبث أنت شايله وراجده، هالدعوة لعب ومزوح. يلا. صح؟ صح. في خاطرك على أخوك شيء؟ لا والله. لا ما في والله خاطر ما عليك في شيء، شفت؟ والله ما في خاطر. في خاطرك على أخوك شيء؟ ولا شيء. خلاص واضح إن ما في خطركم شيء. كمل مسابقة مسابقة. والله ما تبي المسابقة، تبي الهبد. يلا. طيب ايش فيك مرتبك؟ اشرب شاي. ريح اشرب. ما عليك يا ابن الحلال. اشرب. حيوان بحرف الباء. بيكولا. انا قاعد اشرب شاي. يا ولد ايش الحركات هذه؟ انا تقول اشرب شاي بعدين تقول بحرف الباء. دقيقة هو قال بيكولا صح؟ طيب انا ما قد قاعد اشرب انت الشاي. كانك بغيت تقول اشرب بيكي الشاي. بلاندرز. انت تقول اشرب الشاي، ليه تتكلم وانا قاعد اشرب الشاي؟ ابيك ترتاح. ارتاح عشان اشرب الشاي عشان يجاوب قبلي. لا وين؟ انا قلت بيكولا. وش بيكولا هذا حيوان بيكولا؟ ايش هو بيكولا؟ بيكولا برمائي. لا تسوي نفسك رحت لندن شهر برمائي. تفلسف علينا. اي برمائي حيوان. بيكولا وين وين يقع باي قارة؟ قول في لندن ذا الحين، قول في لندن. لا دقيقة خاشة وين؟ ببريطانيا. ببريطانيا صح؟ والحيوان وش فصيلته؟ الله يلعن الحفراوي ذا. تطور وراح. والله العظيم. شفت؟ ثقافة. اسمع. الوضع ثقافة. اسمع. عيده وانا وياه 1 2 3 ابدا. ما تخليني اشرب الشاي عشان اخوك. ما ادري عاد ما دريت انا. يلا. ماني مركز. والله الظاهر انه بين هالذوق. لا. لا عاد يضرب بسرعة. ترى انا قلت له في يدي لا عاد تضرب هنا. اذا ضرب بسرعة لك الأحقية بفجر. طيب انا ذا الحين قد ضربت. لا اللي راح ما اعطيت انا الشروط. لك الاحقيه بفجر الكاسه في جبهته. يلا لا عاد تضرب بسرعة. لا انا ما واذا هج لك الاحقيه بفجر الكاسه في جبهة اخوه. يلا يا سلام. استانست ها؟ لا تعدي حدودك والزم انا حدودك قلت وتضحك. بيكولا وضربت. يوم قلت بيكولا. ايه ترى واضح. والله العظيم. يا اخي ترى والله العظيم ما ودي امسح بك ارض في بيتي. خلاص ريح. ليه شغالة اليوم ما مسحت؟ لا والله ما مسحت. الحين هو راح. ابي اعطيك خطه عشان ما تجيب العيد يمسك، تراها شيء يعني. انا ابي امس. هي انتبه. اذا خلصت السنابه جيت تصور ثانيه، ابي اقول جهزوا مثلا جماد بحرف الخاء، زين؟ اذا بديت السنابه بغير الحرف، ركز ترى. تغيره؟ طيب انا اكلها كذا. هو لا، بس انت يعني تكون جاهز معي مركز، هو لا بيجيب ذيك على طول، عرفت؟ بس انا مخي ترى يعلق، بيروح يجيب هذيك، اعرف حظي. ولا عاد بكيفك، ايش تسوي فيك؟ اجل خلاص، تم تم، بحاول إني. إيه؟ تبي نحط خله هو يشرح بالكلام. تبي نحط قانون جديد؟ اللي جاوب خطا ينجلد. هو بيجيب الكلمة على طول. خلاص خل طريقة. اخر حل. إيه. ايه، اذا ما جبت الكلام وجاب هو. ان جاوبت انا ومشيت ترى بقول لك اكرمكم الله وبمشي، خلاص خلها ثنتين ثلاث. لا. والله لا لا، زيدها يا رجال. يا ولد هذا ينفقع. كثرها عليك اليوم. 17 سنة اخوه، والله اعرف ينفجر ثم تراها فرصتك، لا تضيعها، ما الفرصة مرة بالعمر، لا تضيعها. الفرصة مرة وضربته مرة في العمر، والله العظيم خاطر. طيب، جاهزين؟ جاهزين وعلمين. نبي جواب سريع. اتمنى يا عبد الملك انك تتجاوب معنا وتاخذ العصا وتمسه. لا لا لا. لا تمس. بسم الله عليك، ما عليك ما عليك. عند الجواب. طيب عندي العصا دحين. خلها بينكم، خلها بينكم، احنا بلشنا في ذا العصا. فكها، خلها هنا. يلا. ها. جماد بحرف الالف. ابجوره قعد. انت ايش قلت؟ شفاء. لا، ما تكشف الاسم، سر، خلها سر. ليش انت تقول لاخوك حرف وانا ما أنا؟ لا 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 لا، هذه قلت كلكم قلتها، لا تقعد لا، ورب تدور. البيت ما بعدين قلت. هذه كواليس لا تظهرها. اختصار طلع عندك. انت. لا، بسم الله. ليه انت متفقين انت واخوك؟ صل على النبي، صل على النبي، صل على النبي. متفقين صل على أنت النبي. وياه؟ انا اعرفكم الحين والله اعرف. طيب دقيقه، انا ما اعطيتك حرف، هو طيب. هو اعطيته حرف. طيب. انت بتكشف الكواليس يعني للمتابعين. إيه لا، انت معطيه حرف، صح ولا لا؟ ما اعطاني يا حرف. حبيبي انا اعطيه حرف وش كيف جاوب بسرعة؟ هو سرعته بديهي غانم اخوي. طيب انا لازم الواحد تفكير ورب البيت اني يعرف انه حمار ما يعرف يجاوب بسرعة. الحمار فاز عليك اربع مرات. لا لا، ما فزت علي اربع مرات، انتم متفقين. خير ان شاء الله. تعال بسرعه، عد. امي. عد الالف بالله، عد مو الالف، عد يلا، حيوان بحرف الالف. اربع. امشي هناك، امشي هناك، ما في بدينا يا كلب. اصبر يا دحام، اصبر اصبر، خليني افكر. عطها العصا. وجه الله. عطها العصا. يقعد، وقف خلاص. عطها العصا، هذا خليه. باقي لك ضرب، افتح ايدك يلا. خليه يقعد شوية خلاص، بالحلال، بس افتح خليه ايدك. خلاص شوي. الحق حق، افتح ايدك. بس سامح. سامحه. بس سامح. كريم اخوي. يلا عطنا حرف ثاني بسرعة. اسم بحرف الجام، الجيم، الجيم. جميل. يلعن ابو هذه اللي قبلها ثنتين double. اثر رجعي. خله. راح فيها. لا، هذا اللي ما حسبنا عليه، والله انه قالها بثور. لا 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 لا. والله. تكفى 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 تكفى، اوه، تكفى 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 تكفى. يا اخي حركات هذه، مسابقة مسابقة يزعون بالأسلوب. يزعون. مسابقة وكذابين والله. يزعون يا الورع، يزعون. لا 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 لا، تك تك. خلاص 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 خلاص، اسمع، هي تراها مسابقة ومزح ولعب. مسابقة، احنا جاينا. إيه، اقامت الصلاة، اقامت الصلاة، خلاص الصلاة فاتت. انا مطلعك عشان الصلاة اصلا. أدري. مو على شيء، عشان ما تفضحنا هناك.